شوف شوف شوف. بيناتنا ربح. مين اللي ربح بالمسابقة في اللغة العربية؟ أماليا عرفت تمسح كل اللوح. امسحي اللوح أماليا، امسحي اللوح. يلا اكتبي على اللوح. سمير، لا، امسحي اللوح ماما، امسحي، امسحي اللوح، اكتبي، يلا اكتبي على اللوح. يلا شوفوا أماليا شلون راح تكتب على اللوح. يلا وقفت لحالها لحالها. لا، اكتبي على اللوح هون، اكتبي، اكتبي أماليا، اكتبي، يلا اكتبي على اللوح أماليا، اكتبي أماليا. دور جاد هلا بالإملاء. جوجو دورك بالإملاء، جوجو دورك بالإملاء ماما، دورك. سمير. Let's show them how it's done. خلي أماليا تكتب. خد سمير، أنت بتحب هذا اللون، اكتب لي رز. برافو، زر، اكتب، برافو. هذا مو أماليا امسحي اللوح. ايه شاطرة. يلا ماما يلا، مين رح يعرف يكتب أكتر، أماليا ولا سمير ولا جاد؟ رز، اكتب رز. نفس هذا رز. هذا زر. لا، رز. أيوة هلأ صارت رز. اكتب لي زر. جوجو اكتب لي أنت كمان. جوجو. أعطيني. Okay. زر. اكتب لي دب. دور سمير أول. دب. إيه صح، دب. باء. باء. ألف شلون؟ دب بس ده ب. أماني امسحي اللوح، امسحي اللوح. دب، برافو. دب. شو هي؟ ايش كتبت جاد؟ أنا ما كتبت شي، سمير شخوتها. تعال اكتب هي الجهة جاد. زر. زر. أيوة هلأ رز. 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 دب. عشان مو dry. دب. I'm just getting started. برافو. اكتب لي هدهد على السطر اللي بعده. برافو. شفت شلون عم يصفق لك سمير؟ عم هد. يصفق أماليا. هد. د. هدهد. هاي أماليا. في راسها. شو هاي هدهد؟ هدهد. برافو. وقف. هدهد. موز سمير. سمير انت كمان اكتب. انا ايشو؟ موز. اماليا. ما و موز. برافو جوجو. هلا ماما. ما ما. برافو. بابا. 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 Okay. لا بالعكس، بالعكس. اي وقفت لحالها، وقفت لحالها. لا جوجو. بابا. شو اكتب؟ اكتب بابا سمير. بابا؟ ايه. ايه. برافو. با. با. بدك تبلش من الباء اول. با. با. بابا. روحي امسحي اللوح، روحي امسحي اللوح. بابا. ايوه. هلا نانا. نفس بابا بس النقطة من فوق. بابا. اكتب ماما سمير. ماما؟ ايه ماما. نفس بابا بس على السطر يا سمير. يعني يكتب بابا مع على السطر يا سمير. خطأ يا سمير، في الاتجاه المعاكس يا سمير. خطأ. نانا قلت لك، نانا النقطة من فوق. نا نا نا. برافو. نانا. اكتب ماما سمير. اكتب هدهد. ها كتبت هدهد، برافو عليك صح. اكتب. ايش تعرف تكتب؟ أسد. اكتب أسد. تعرف تكتب سمير وباص. اكتب سمير لأشوف. اكتب سمير. آ. أ. وأ. أس. أسد. س. أسد. أسد. ده هلا. برافو جوجو. سمير. اكتب لي سمير. نانا. حط الياء يا سمير، نسيت الياء. لسه تحت. سديت الطباشيرة. سمير. بدي اكتب. oopsie. هي الياء، هي الياء. برافو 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 أماليا. أماليا انت كتبتيهم كلهم؟ انت كتبتيهم؟ ايه شاطرة شاطرة أماليا، برافو. شوف سمير، شوف شلون كتبت الوظيفة أماليا. شوف أماليا، برافو برافو برافو. صفق لك، صفقي يلا، صفقي انتي. هاتي هاتي.